هلو شباب، رجعكم فيديو جديد انا وماما. هلا متابعين يا اعرف ماما. هذا العالم انتم ما شايفينه، بس هلا. العالم حلو. بنينا بيه مطعم، هذا المطعم مالتي. ماما راح اشتري من ال villager. okay، هذا مكان الكاشير مالتي. اي. هذا المطعم. هذول الزبائن جايين ماما. صاعدين فوق الميوزك. هذا اللي نقدر نشتري منه اكل، اشتريت منه اكل باعي. okay. هذا اكل. لا، اشتري منه. لا، صراحة الاكل طيب مالته. صدق؟ يلا. شو هذا؟ جينا يبيع المطعم. اندومي. اندومي راح يفضحنا هذا بين الزبائن. هنا أنا مطعم يموني، هنا يموني. هذا شنو مطعم مالتك؟ هنا تشوي سمك؟ لا، مو هذا المطعم مالتي، المطعم مالتي مكان بعيد بعدي ما مكمله. صدق؟ هذا هنا شنو هاي الشعلة النارية؟ هاي اطبخ بيها الاكل. يعني تشوي سمك يمكن. وهاي الأسرة ننام بيهم بالليل، الوردي مالتي ماما، والأسود اكو مال villager يريد يشتري منك، يبيع ادوات حديد، يعني اقطع بيها. خاف هذا يريد يقطعك. يا ايش حدي. هذا الميز تواليت مالتي، هاي المراية. هنا يمكن يمون يثرم اللحم. هذا شنو هنا المكان؟ ذني البنفسجيات. اي، شنو هذا المكان؟ ذني اي. ذني بيوض مال تنين. هم ايش عندنا هنا؟ يطبخون تنانين؟ لا، احنا ما نطبخ تنين. هذول ماما. الزبائن ايش بيهم؟ اشتريت من ال villager هذا الشي، وبعد هذا. هذا السيف؟ وبعد هذا هم اشتريت. اقطع بيه الخشب. يفيد. هذا هاي المكان مالتي. هذا هم المكان يا ماما. تعالي نزلي، خل يشوفوني المتابعين. هاي غرفة النوم، وهاي قنفة، وهاي حاسبة. هاي حاسبة. من مطفي الشمع؟ سوي لها أجواء. مسوي لها أجواء وحاط شمع. تقدرون تشوفين صندوق. وهاي هذا شنو المكان يا مان؟ هذا شنو هذا قروي؟ هذا ايش عنده هنا؟ ها؟ ما انا اكو قروي لقيته هنا. ادري ايش عنده هنا واقف ما يم لقيت المكتبة. آثار. لقيت آثار جايتك. رايحة للمطعم مالتك. هذول ايش بيهم تخبلوا؟ يو، هذا زرق نام على فراشك. هذا فراشي ما أريده. وانا اقول هذا ايش بيه انبطح. نام ماما، على فراشك. لقيت آثار دم. آثار دم؟ هذا شنو؟ هذا قصدك؟ أي، آثار دم. هذول القرويين كاتلهم واحد. خلينا نتبع. نبتع. هاي قريبة جاي من الكاشير مالتي. انه بس صارت مطر. هذا هم أثر. والله بعد أكو. اوه، قاعد انا وياك. ماما، ماكو أثر بعد بالبحر. جوز كاتلي وشامري بالبحر. ماكو آثار. لو بس الدنيا مطر، مو مال نروح نختار. شو ماما؟ ال villager ينامون بالأسرة. شنو ناموا حتى على فراشي؟ حتى زومبي بيل. وين؟ زومبي. وين؟ وين الزومبي؟ زومبي بالبيت مالتي. دخل جوا؟ إيه. ودي بالك. قتل villager. لا، خطير. ماما، خلنا. هذا نام، هذا هم نام. ذول ايش بيهم جايين نعسانين؟ يا مان، خلينا ناخذ منهم فلوس. ماما، نامي نامي، عندي يصير الصبح. وين ننام؟ ماخذين كل الأسرة مالتنا. ما صار الصبح. يلا خوش قاعد هذا. قاعد صار الصبح. زومبي. وين الزومبي؟ اتمنى لو اكلت لك زومبي. شو الشعلة النارية طفت؟ يا انا طفيته لانه جاي يحترق بيتي من بسبب خاف يحترق المطعم مالتي. يوه يا دولي، هذا وين ماما، رايح؟ اثار دم، راح انظفها. نظفها نظفها، جيب لك وصلة مسح. لا، عندي مكناسة. باعي هاي المكناسة. بروح اشوف. باعي شلون انظف. يلا يا موني. باعي. اي، عافية. راح الدم. لا. جيد، بعدك هنا مطعمي. لا تشوفي دوري، كسرتي بمطعمك. راحت كل آثار الدماء. اي عافية، تمام، خوش بس تنظيف. لقيت وحدة. وين؟ انا اقتل بعض ال villager. ليش خطية؟ اكو بعضهم ما اريدهم. هذا الفوق يباوع لك، صعد فوق سريري، ما ادري ايش عندي. ما اريد هذا الفوق سريري. شرد، دخل هنا، سد الباب يا man. ليك ايش عندك هنا؟ طلع داير وجهه، مسوي روحه فقير. هذول والله وقحين. شوف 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 يا man، طفر على الدرج. ايش بيهم ذول مخابين؟ هذا زعطوط كان صاعد فوق السرير، نزلت اركض هناك. عجيب. لا خطية، لا. كان بس اثنين كافي. كانوا مونسيني. هم؟ كانوا مونسيني. هم بس اثنين. صدق. ذولا الأغبياء. في هذا نزل جوا، لا تقتله، خطية. ليه؟ تقدرين تجيبي لي شحن؟ وين رحت؟ ماما، تعال تعال تعال، طيري طيري. ها نطير؟ تعال تعال. ما تعال. شوفنا تعال. المتابعين مكاناتنا السرية. اي، ما شوفنا. اي، هذا مخزن. مخزن هذا. ما بي شي حاليا. حاليا ما بيش، ننتظر نجيب بضائع ونخليه. نم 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 نم، اندومي طيب. يا man، هاي من نجيب اكل المطعم، من نتسوق. من نتسوق للمطعم ونجيب بيه. هاي شنو؟ انا عصيت. هذا مخزن مغسل. فارغ. خل نسوي الشباب الحمام. احلى شي الحمام حفرة ارضية. ايه. يلا. في وين؟ مجاري على الاقل. هذا الحمام أوه. لا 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 لا. سدة، okay، نشوفهم بعد المكان هذاك. يلا. يلا مشينا. طبعا هنا راح اجي المطعم مالتي شباب. شو وقت راح تبنيها؟ شنو اكو جوا المطعم؟ هم؟ بس لا احبني الصراحة. هذا مكانك راح تبني بيه؟ ايه. هذا المكان اللي راح يبني بيه يمان المطعم. هنا شوف، هذا الممر انا كلش عجبني، ابي اسوي بيه فد شيء. شنو تقترحون نسوي بيه؟ إيه. هذا ما الممر. اقبل احد يسوي. يمان، عجبني شيء، اقدر احفره من النص، اسوي بيه نهر ونسويه شارع النهر. لا. ليش؟ حلو، خل اجرب. لا. وهنا الحلو انه بنهايته راح تلقون مزارع وبساتين وحيوانات، كلش حلو. حتى هنا من تنزلون. هاي البستان مو انا مسويه. صراحة كلش حلو. خل اجرب اسوي نهر، عجبتني هاي الفكرة. لا تسوي، لا تسوي. اسوي، اذا مو حلو وندفن. ما اقبل. يا man، خل نشوفه، اذا مو حلو خلاص ندفن. اذا ما عجبني هاي. okay، شارع النهر. شارع الغبي. هم؟ لحظة، شو الماي ما جاي يتدفق كلش يعني. عشان يدفع. هذا okay، لازم نسوي شوي اعوج. لا. يعني الطريق، ما انت روح سوي مطعمك، شو لك علاقة؟ روح. انا انت مو حلو يا man، عوفه. okay. لا، مو حلو، انا اخذ شيء. صحيح، اذا عجبني ما لا تفلشي. تمام، حرامات ما راح يصير كلش عدل لانه هو الطريق مو مستقيم، متعرج. عندي فكرة، لحظة. هيك انا جاي اسوي متعرج. كان هيك. هو هسه بس خلي افتحه وبعدين نرتبه. وانا من الشجرة. حتى نقدر نخلي فد كراسي. الدجاجة وقعت بالمي، شو هذا؟ مستعجلة تردين تنطبخين؟ يمان، ونخلي بجوانب النهر فد كراسي شي حلوة حتى يقعدون بيها الزبائن. okay. شنو رأيك؟ اي زبائن؟ يما. زبائن المطعم مالتك. هذا خلي اسده هنا. okay. ترى انا جاي احط ماي. شوف مي، شو المي ضعيف صاير هنا. عشان جاي اسوي انا. بس bye bye. خلي اخلص. دو. جاي ترسمه، اي تمام. اي، جاي اسوي هيك. اي، شو ضعيف المي بيه. والله شوي وخر. اي. بس تمام، صار المي قوي. كان مو حلو، ضعيف. ليش هيج ضعيف كان؟ ما ادري. هنا كافي. اوه حلو. حلو، حلو. wow يجنن. شوفه يا مان. ماما بس هنا. شوف شوف من فوق يا مان شلون حلو. والله اسطوري. شو تقولون يا متابعين؟ شنو رايكم؟ ماما بس لحظة، شلون ابني هنا؟ والله فد شي. ها، شلون ابني؟ وين تبني؟ هنا. هسه مقطوم، خليني اكمله. هم؟ شنو ماما؟ شلون ابني هنا على هاي؟ ابني؟ قصدك بهذا المكان؟ اي. انت مو قاعد تبني هناك؟ هم بعد غير ايام ابني هنا. مو مشكلة، بعدين نشوف حل. خلي هنا مي، صار مي ضعيف. والله حلو، كلش جميل. شارع النهر. شارع البط بط بط. وين راحت الدجاجة؟ طلعت؟ اي طلعتها. بط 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 بط. هسه وين دخلت؟ ماما هسه اصير بطة. وين دخلت؟ يلا روح روح كمل مقامك. والله هسه اصير بطة. بق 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 بق. ايش لبست؟ شنو هاي؟ قاعدة النواني بالمي. ايش لبست؟ قمصلة. يا لازم المي بارد. مش يسبح يا مان البطة. البطة المجنونة. ايش فيها البطة المجنونة؟ تحتاج مساعدة ببناء المطعم؟ وين راحت البطة المجنونة؟ البطة المجنونة. هذا بني جدران مدني. شنو هذا؟ diamond مزخرف؟ اي diamond. عندي هيجي باعي. باعي شلون عندي ال diamond. هذا ليش يطلع عندي شكله مختلف؟ اللي عندك مو اصلية. لا. جيبي جيبي. طلع عندي diamond مزخرف. جيبي لي ال diamond. ماما بس ما احب البس هذا، تدرين ليش؟ ما احب بس البس هنا شي باعي. okay. يطلع عندي فوق راسي. شوف يا مان، انا اصلا ال diamond عندي هيجي شكله. اصلا مزخرف. تريد؟ okay. خليك هنا. يعني شنو راح لا تغلف؟ تحطين فوق. حتغلف هذا المكان كله؟ لو شنو وضعيه؟ خلاص هسه نبني هنا. بس هنا راح تسوي. okay ما تحتاج بعد. شو مطعمك صغير، وين راح تخلي الكراسي؟ لو هذا كله راح تسويه بعدين. انا حسوي بعد طابق. okay. اي. اكو درجات يمك، شنو اكو هنا؟ درجات. ايش والله خلنا نصعد نشوف. يا مان هذا اللي قلت لي عليه مال نحل؟ هذا لو هاي block عادي. لا هاي block. شفتي يا مال نحل؟ وينه؟ ايش سويت انا؟ شفتيها؟ شوفني موجود؟ موجود. وينه؟ منتشر انا صراحة شفته. وين؟ وينك؟ ها يمك انا. تعال تعال. جيت. هذه. وينه؟ تعاي. وينك؟ هاي فوق. هذه. هذا؟ شو ما كنا مال نحل. هو النحل. بسم بي. يصير هذا بثقوب. جميل. ها تكسرها؟ لا اريد ادفيهم. تدفيهم؟ شلون تدفيهم؟ ها شنو راح تحرقهم؟ لا هيجي يدفون. متأكد؟ ماما اذا ادفيهم هيجي اقدر اخذ عسل بدون ما يهجمون علي، تدرين؟ هاي شنو الطريقة الغريبة؟ هي هاي طريقة احصل على عسل بماينكرافت. تخيلتهم راح يعطبون. شنو يعطبون؟ يعني يحترقون. لا ما يحترقون. يلا خلينا نرجع. بس انا اريد اخذ عسل، اريد اشرب عسل. okay. يا honey. يا honey خلينا نشوف القراوين شنو وضعهم. متابعين. اذا انتم ما حاطين like واشتراك حطوا هسه. يلا هسه تخلونا like واشتراك. اي هسه. حتى نوصل 5000 متابع. قولوا لاصدقائهم، قولوا لاصدقائكم يباوعون وياكم. اي عافية، قولوا لاصدقائكم هم يسوون like ويشتركون بالقناة. اذا ما تسوون لا اسوي، لا حقتلكم. صارت تهديدات بعد، انتم بكيفكم. قراوين ماكو ولا واحد. وينهم؟ ما ادري شردوا، لو انت ما قتلتهم كلهم. ما قتلتهم كلهم. لا، وين راحوا؟ ما ادري. خلينا نشوف هذا المساع كان واقف هنا. وين؟ شلون راح؟ شلون اكو واحد محبوس هنا بهذا المكان؟ تخيلت بعد ما راح يقدر يطلع، شلون طلع؟ خف لقيتهم بيتي. صدق؟ داخلين جوا؟ ايش عندهم، بردانين؟ داخل، ما ادري. يو يو يو. داخلين جوا. ها عندي اشياء يشتغلون بيها، فهيجي هم جوا. الحكي، شوف هذا وين صاعد. ولك الكمبيوتر مالتي لاحت خربة. شنو ذول شوالي؟ ولك لاحت خربة. شوف هذا وين صاعد الثاني. انا بقيتهم اثنين. همين اجى الثالث، يمكن هذاك اللي كان جوا يبيع صعد نزل وياهم، قال خل اجي على لحقت الواحد. لا خطية، ليش تسويهم بس اثنين؟ خلي الثالث. شلون انا وين انام؟ ما عندك هاي القنفة، من الساعة ناموا على القنفة، ما ادري شلون. يلا روح كمل شو اسمه المطعم مالتك. okay شباب، okay. ماشي. شباب. هذا شوف هذا شنو الابيض الجوي، ما يصير عندي فضول. okay. وينه؟ هذني شنو هذني يمان؟ ماعين غرق. ماعين غرقانة؟ ايه، حطيت شو هنا تبين؟ ماعين. شو تبين مضيئة عبالك؟ ايه، ذني مضيئاتك ومو مضيئة. Okay. كمل الطريقة بدون ما كملي المطعم مالتك، بالاخير راح اشتري منك. انا مطعمي كامل، ما بي شي، راح افتر هنا. كامل جدار. خلي جدار، خليه هيك على الهواء الطلق من يم الشلال. okay، راح اشتري منك. يلا تعال. ماما يلا. عندنا لحد هسه بس اندومي، ما مشترين، ما متسوقين. وين ابو المطعم؟ احسن لا، شي لا. اطلع. لا لا عيني، تعال تعال عيني، هاي انا موجود. ها okay. إيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. وقف، خل اوقف ورا العب. طيب هسه. شنو تبيعون؟ عندنا اندومي. اندوم. ايه، اندومي حار وطيب. قصدك هذا اللي بايدي؟ ايه، وين اللي بايدك؟ هذا. ايه هذا. اندوم. اندومي لو مكناسي؟ لا، اندومي باعي. Okay، يلا انطينا اياه، خل نحط له ماي حار ونعطيك اياه. okay. يلا. شو تسوون بيه، ماي حار؟ ايه، نسوي ماي حار. انا راح اقعد بالمقعد مالتي. يلا روح اقعد هسه شوية نعطيك اياه. يلا هاكم، وينهم؟ ماكو حد. يلا هسه راح نعطيه اياه. حطيه على الماعون. تفضل. شكرا. عفوا. طيب. عجبك؟ إيه. بالعافية عيني، بالعافية. ايش قد اطش diamond؟ 2 diamond. روحي هنا هنا هنا. Okay. هذا المكان ضيق يا رجل. صحي طباخ، اريد اشوفه. شنو، ما عجبك الطعام؟ لا، اريد اشوفه. طباخ؟ ايه. طباخنا ما يطلع، موجود بالمطبخ. لا، طباخ تعال. شو تريد من عندي؟ تريد تعرف سر النكهة الطيبة للاندومي؟ اريد اشوفه لانه حبيت الطعم. هم زين، يلا عبالي ما حبيته. اول شي طينا فلوسك، يلا تروح. طينا 2 diamond. Okay. يلا. بلوكة لو هيجي؟ اي شي. هاتش. شكرا. طيب 3. 3؟ Okay 3. احسن. شكرا. راح اصيح الطباخ. شلون بالله عليك يا زبون، شوف هذا المنظر الاسطوري اللي هنا، الشلال يمك. لا. والخضار من هنا داير مدايرك، شي. منو هذا؟ دخيلك يا ربي، هذا الشيف مالتنا منو قطم راسه؟ لحظة، بعدي ما مكملة. دخيلك يا ربي. ماما بعدي ما مكملة. شوف هذا الخرابيط جاي يسوي له مكسورة ولا وكح. ايش قاعد تسوي؟ شرد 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 شرد. تعال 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 لك، جاي تسوي؟ تعال لك تعال. هذا الوكيح مالتهم هذا. أوه. هاي شنو؟ وين عصيت ثاني؟ اوه لك عصيت. شلون اطلع؟ ها يباوع لي. ها ايش عندك هنا؟ جاي تسوي؟ ما مرتاحت لك. شوف شلون صافن علي، مسوي لك مكسورة أكيد. هسه خل أروح أشوف الزبون وأجي لك. هو أخيرا جا الشيف. هذا الشيف، إيه هذا الشيف مالتنا رهيب. هذا؟ إيه شو هذا شكله يختلف، هذا هنا أحلى. هلو هذا الشيف مالتنا. شيف، شنو النكهة اللي حطيتها؟ نكهة اندومي. عيني هاي بهارات خاصة بينا، ما ننطيها لأحد. عجبتك ألف عافية. ماما. نعم. وشنو عود البهارات؟ بهارات هاي سر النكهة، ما يعطيك إياها. لا، شنو عود البهارات منه؟ هو ما راح يعطيك إياها. ما يعطيني إياها. هاي. عود أنا عندي إياها. أقول لك. نعم. قصدك هاي البهارات؟ هاي شلون عرفت البهارات مالتنا؟ هاي مين جبتها؟ من اعطاك إياها؟ عندي إياها بالبيت. ويلي عرف سر النكهة مالتنا. زين لا تقولها لأحد عيني، خب بعد ما حد يجينا. ايش بيك ترقص؟ ما أدري. هذا ايش بيه الزبون مالتنا قام يردح. يلا روح عيني روح. يمان is pointing over there. Bye. Bye، مع السلامة يا زبوننا Bye. العزيز، مع السلامة. Bye. Bye. أنا صعدت فوق الباب.